السلام عليكم خوتي خواتاتي. ها هو المشروع اللي وعدتكم به، اللي قلت لكم ان شاء الله من غادي يطلقوا البيع فيهم في هاد الشقق هادو. ان شاء الله غادي نصور لكم، وانا صورت لكم الشقة النموذجيه كما كتشوفوا. هاد المشروع هذا سميتو رياض تماره، كيتواجد في الخرجه ديال تماره او الدخلة ديال تماره من جهة المرس. هاد الطريق هادي ديال طريق سيدي حيا، طريق المرس، طريق الغابة كما كل واحد اش كيسميها. هاد المشروع هذا كما قلت لكم راه صرحوا بالبيع ديالهم. دابا هاد الشطر السابع داخل في الدعم، والامتيازات ديال هاد الشطر هذا فيه المصعد، وكما قلت لكم داخلين في الدعم ديال 7 المليون. مشروع كيتقام دابا ب 35 مليون مع 7 المليون، مع 7 المليون اللي غادي تستافدوا من الدعم ديال الدولة غادي تخلصوهم ب 28 مليون. اذا الشقة دايرة كالتالي كما كتشوفوها، الدخلة ديال الباب، هذا الصالون ها هو كيبان لكم المساحة ديالو معقولة. هنايا كاينين الغرف ديال النوم مطرفين على الشقة كما كتشوفوا، الفصاله ديالها زوينة. هذه الشقة النموذجيه، نتوما على حسب اللي اختاريتوها في ال plan راه هادي ان شاء الله هادي تسلموها في 2027، يعني مده البناء ديال هذا المشروع هذا عامين ان شاء الله. اذا هذا المشروع هذا كما كتشوفوا فيه جوج ديال الغرف، جوج حمامات، مطبخ وصالون. هذا طواليت عزكم الله، المساحة ديالو صغيرة ولكن راه متول، انتما كتشوفوا حاطين فيه هنايا la chasse. وبالنسبة للحمام الثاني راه غادي نوريه لكم. هنا المطبخ، حتى المطبخ كما كتشوفوا المساحة ديالو حتى هو معقولة، يعني كتعرفوا السكن الاقتصادي هذه هي المساحة اللي كيكونوا فيهم ما بين 50 52 54 كل واحد وشنو جا في الشقة ديالو. بالنسبة للدفعات ديال هاد الشقق هادو، عندكم الطابق الاول والثاني الدفعة فيهم 12 مليون، وبالنسبة للطابق الثالث 10 المليون، وبالنسبة للطابق الرابع 6 المليون. اذا هذا المشروع هذا كما قلت لكم داخل في الدعم ديال الدولة اللي هو 7 المليون، لان ملي تكون الشقة او يعني فايته 30 مليون، الثمن ديال الشقة ملي تكون فايته 30 مليون راه كتستافدوا من الدعم ديال 7 المليون، الا كانت اقل من 30 راه كتستافدوا من 10 المليون. اذا هاد الشقق هادو راه الثمن ديالهم 35 مليون، اذا الدعم غادي يكون 7 المليون. هذه غرفة الاطفال، راه الشقة ديالكم من غادي تسلموها او اللي غادي تختاروها في ال plan، كاين اللي فيهم بالكو واحد، كاين اللي فيهم جوج بالكوات، نتوما على حسب يعني الشقة اللي اختاريتوها غادي تشوفوها في ال plan وغادي تختاروها، وان شاء الله لا يسهل على كل واحد. هنا كما كتشوفوا فيهم البالكو، يعني كاين اللي فيهم جوج بالكوات وكاين اللي فيهم غير واحد، نتوما على حسب الشقة ديالكم يعني الواجهة ديالها واش جات مقنته ولا جات في الوسط على حسب. اذا البيبان راني كنوري لكم البيبان ديالهم. الحمام الثاني هو هذا. اذا هنايا عندكم هذا الباسك، وعندكم هنايا البلاصة ديال الدوتشه. انا غادي نوري لكم كلشي، هاد التفاصيل غادي يبانوا لكم في هذا الفيديو هذا. والثمن راه قلت لكم بان هاد الشقق هادو داخلين في الدعم، الثمن ديالهم 35 مليون، وبالنسبة للدعم راه كطيح عليكم ب 28 مليون. هنايا الدوتشه، انا كنوري لكم كاع التفاصيل باش تعرفوا كاع داكشي اللي غادي تكون في الشقة ديالكم. فيهم هكذا النوافذ ديال الحمام، التهويه، وهناك النوع ديال الزليج. اذا هنا كما كتشوفوا ال couloir، هنا غرفة ديال الاطفال، دابا هذه الغرفة ديال الوالدين. هنايا هاد الغرفة هذه تشوفوها ان كاينه واحد البلاصة اللي باغي يبني فيها البلاكار من هاد الجهة هذه، انا غادي نوريها لكم. كاينه هنا واحد الدخيله ممكن ديروا فيها البلاكار ديالكم. اذا هذه هي الشقة النموذجيه، وكما قلت لكم راه المساحة كتكون ما بين 50 51. بالنسبة الى كانت في الواجهة راه تتكون المساحة صغيرة، الى كانت كتطلع على الجرده راه كتكون المساحة شوية ما بين 57 58 هكا. اذا هذا هو المشروع اللي وعدتكم انني غادي ننزل لكم من هذه يوليو التصريح بالبيع ديالهم، لان كانوا موقفين البيع، ودابا راه بما ان طلقين البيع راه الشطر السابع من دابا عامين 2027 ان شاء الله غادي تسلموا الشقق ديالكم. اذا المشروع جا في الدخلة ديال تماره من جهة المرس، والخرجه ديال تماره الا مشيتوا لطريق الغابة المرس. مشروع ب 35 مليون، ما بقاش ب 25 مليون لانهم داخلين في الدعم الجديد. الشقق من جوج الغرف، صالون وجوج حمامات ومطبخ. ها هما المكتب ديالهم، تواصلوا مع المكتب الا بغيتوا باقي معلومات اخرى ما عطيتها لكمش في هذا الفيديو هذا، واي معلومات او اي استفسارات ديالكم او اسئلة ديالكم كتبوهم لنا تحت اسفل هذا الفيديو هذا، ان شاء الله نجاوبكم عليهم. بالنسبة لهذا المشروع هذا كما ملي كتخرجوا من تما راه جاو في واحد الشارع اللي هو كبير، انا كنصور لكم جاو في double voie وقرابين لهاد station ديال وينكسو. اذا خليتكم على خير الى فيديو قادم باذن الله تعالى، وما تنسوناش دائما من زر اللايك والاشتراك في القناة باش هكذا توصلوا بكل جديدنا. تبقاو على خير، بسلامه.